أنت تعودت إنك تحط الحق علي بكل شي عم يصير، لك ما صار لي كم شهر عايشة معكم، أنا شو إلي علاقة بكل هاي الشغلات؟ إلك علاقة، أنت الوحيدة اللي إلك علاقة بكل شي. من وقت ما أجيتي على هذا البيت إجت معك كل المشاكل، بس بتعرفي شو السبب؟ بتعرفي آليا، الأجواء بهذا المهرجان ببيتكم مختلفة، كل شي هون بيسلي. ايه مزبوط، تعالي لعرفك على رفيقتي سونال. تنو. مرحبا. تنو، أهلا وسهلا، تشرفنا. وهاد بيكون جوزها لسونال. أهلا. تعي عن إذنكم. إذنك معك. بتعرفي هي بعرفها من زمان، كانت معي بالمدرسة. آليا بدي أحكي معك ضروري. حل عني وروح من هون. استني، عم قلك بدي أحكي معك، وقفي. شو أنت ما بتفهم يعني؟ عم قلك ما بدي أحكي معك، خلص. أنا بحبك. شو هالحكي هاد؟ شو أنت جنيت؟ أنت بتعرف إنك مو من مستواي، ولو ما كنت معي بالجامعة ما كنت رح أهزمك بحياتي، مشان هيك اترك إيدي وروح، اترك إيدي بقى، شبك؟ لك ما حدا فيكم يقرب لهون. لك أنت شو عم تعمل؟ ما حدا يقرب لهون. فهمني شو صار لك، أنت جنيت؟ إذا ما كنتي لإلي ما رح تكوني لغيري. أنا قلت ما حدا يتدخل. اترك لشوف. أنا رح أقتلك. فهمني انت كيف تسترجي تلمسها لآليا؟ قلي كيف بتقرب على اخته لأبي؟ انا بدي خلص عليك يا حراس، يا حراس، يلا احملوه زتوه لبرا. تعال شوف. ما بقى بدي اشوفك هون مرة ثانية، فهمت؟ زتوه برا. ما رح انسالك اياها. امشي يلا. شكرا بوراب، لولاك ما بعرف شو كان صار. شبك تنو، بسرعة عقمي له ايده لبوراب. امشي. انت منيحة آليا؟ كنت عم دور على عريس لآليا، والظاهر اني لقيت هالعريس. انا ما رح لاقي احسن من بوراب لإلها، واذا ما عندك اعتراض على علاقتهم فأنا حابب إنه يتجوزوا. ابني ما لازم تضيع هيك فرصة أبداً. آليا، آخر مرة بتحتفلي بهالمهرجان مع رفقاتك. السنة الجاية أكيد رح تحتفلي مع بوراب وبصفتك مرته. أنا وعدت أختي آليا أني رح رجع بوراب على حياتها وخليها تتجوزه، بس أنا ما قدرت أوفي بوعدي. حتى أنت خبيتي عني الحقيقة. قولي لي هلأ بأي عين بدي انزل؟ كيف بدك ياني اقعد معهم كلياتهم؟ كيف بدي اتحمل اني شوف اختي عم تبكي؟ هاليوم هاد رح يضل يذكرها بكتير شغلات. ما كنت بدي اياها تزعل، ولا كنت بدي شوفها عم تبكي. انا ما قدرت اني اوفي بوعدي وجوزها بوراب، وكله بسببك انتي. هلأ صح آليا ما قدرت تحقق حلمها، بس هالشي ما بيعني إنها تنحرم من كل الشغلات الحلوة بالحياة. مثل ما بتقول ستي، السعادة بتجي لحالها، ما بتنطلب من حدا. لهيك ما لازم نضيع مستقبلنا ونحن قاعدين عم نبكي على الشغلات اللي صارت معنا بالماضي، ولازم نقدر اللي عنا إياه ونعمل جهدنا مشان يضل. صدقني إنه السعادة الحقيقية بتكون بالتفاصيل الصغيرة. أنت لازم تقرر هلأ، بدك تزعل اللي بتحبهم بسبب الشي اللي صار بالماضي، ولا بدك ياهن ينبسطوا كلهم بالشي اللي عم يصير هلأ؟ امشي سارة، ليش وقفتي؟ لو سمحتي يا بيجي، قولي لبلبل ما تختلط بالعالم، وخاصة قدام آليا وأبهي كمان. أهلا وسهلا فيكم، شرفتونا يا جماعة. مرحبا فيكي، وكل عام وأنت بألف خير. وأنت بخير. تفضلي حبيبتي، ما كان في داعي تعذبوا حالكم. لا ولو، ما رح نجي على بيت بنتنا وإيدينا فاضية. روبن. شكرا. شكرا ابني. هاتي عني. مرحبا ستي. أهلين بنتي. بنتي أنا بدي أحكي معك بشغلة مهمة. يلا تفضلوا ونحن بنلحقكم. يلا تعي يا بنتي. ليكي بلبل، انت غلطتي يا بنتي وحبيتي الشاب يلي كان المفروض انه يكون جوزها لحفيدتي آليا. هلا انت بتعرفي دمرت حياتها وقت تركها، وانا يا بلبل خايفة كثير عليها. بتمنى تتفهمي العلاقة يلي بين عائلتنا وعائلتكم كثير منيح. نحن بعد ما عرفنا الحقيقة يلي خبيتوها صار وضعها لأمك أسوأ من الأول. بدي تفكري منيح، إذا مو مشان حدا بس مشان أمك. ستي رجاء لا تحكي هيك، لو كنت بعرف إنه بوراب وآليا بيحبوا بعض ومخططين إنه يتجوزوا كمان ما كنت حبيته أبداً. صدقيني أنا ما كنت بعرف بهالشي يا ستي. خلص حبيبتي، أحياناً بنغلط من دون ما نكون قاصدين هذا الغلط، بس المهم نعرف غلطنا ونحاول إنه نتراجع وما بقى نعيده مرة تانية مثل ما أنت عملتي. بتعرفي لو ما خبرتيني أنا كنت رح أظلمها لبراكيا، وكنت رح آخذ فكرة غلط عنها. ما رح أنسالك اللي عملتيه أبداً. كنت متأكدة إنه براكيا مظلومة. بفضلك أنت هلأ آبهي وبراكيا رجعوا لبعض مثل قبل، وما رح أنسى يلي عملتيه معنا طول ما أنا عايشة. بدي أشكرك من كل قلبي حبيبتي بلبل، شكراً لأنك قلتي الحقيقة. لا يا ستي، أنا اللي لازم أتشكرك هلأ لأنك أنتِ تفهمتيها لأختي. أنسة آليا، ستك بدها إياكي تنزلي لعندها. إلا إنه ما بدي أنزل، وأنت كمان روح من هون. أنا متضايقة كتير بريم وما بدي حدا يزعجني، لهيك روح من هون إذا بتريد. حاضر. شو في يا آليا؟ ليش عم تصرخي عليه؟ لأنه ستي عم تنادي لي، بس ما بدي أنزل وما بدي أحضر هالحفلة معكم، بدي ضل هون. بتعرفي إني إذا نزلت رح أتذكر اللي صار هديك السنة، وقت اللي وعدني أخي إنه بده يجوزني بوراب ونحتفل هالسنة سوا. كنت كتير مبسوطة تنو، وهلأ المبسوطة هي هديك الغبية اللي كانت السبب بانفصالنا أنا وبوراب. معك حق، هي ما لازم تكون مبسوطة. أنت بتعرفي شو عملت فيني؟ تخيلي حكت مع كل أهلك مشان يجوا على الفندق ويشوفوني مع أبي.